ابني بيركز بالساعات على الموبايل بس مش بيركز معايا خالص ولا مع كلامي ولا حتى أثناء المذاكرة. خليني أقولك حاجة تطمنك الأول، الوضع ده بقى شائع جدا ومش معناه إن ابنك عنده مشكلة في التركيز بالضرورة. الموبايل مليان أصوات، ألوان، حركة سريعة، مكافآت فورية، فالدماغ هنا بتتعامل معاه كأنه منشط قوي. كل شوية فيديو جديد، لعبة تكسب، إشعار يرن، فمستوى الإثارة عالي جدا. لكن التركيز الحقيقي مش كده. التركيز الحقيقي إنه يقدر يكمل مهمة واحدة من البداية للنهاية من غير دوشة وبالراحة، حتى لو كانت المهمة دي مش ممتعة قوي. لما الطفل بيكون متعود على التحفيز العالي طول الوقت، الواجب، المذاكرة أو حتى كلام ماما بيكون أبطأ وأهدى، فبيبان إنه مش مهتم. طيب نعمل إيه؟ لو ابنك بيتشتت بسهولة، جربي التعليم البصري، صور، ألوان، خرائط ذهنية بدل كلام طويل. قللي وقت الشاشة تدريجيا مش فجأة. اعملي أنشطة حسية قبل الواجب، حركة بسيطة، تنطيط، لعبة يدوية، عشان يفرغ طاقته قبل ما يبدأ مذاكرة. خلي بالك النقطة المهمة جدا، ما تقارنيش بين تركيزه على الشاشة وتركيزه في الحياة اليومية، دول مهارتين مختلفتين تماما. افتكري دايما ان الانتباه حاجة بنتدرب عليها مش موهبة ابدا. ابعتلنا عمر ابنك في كومنت وهنقولك خطة مناسبة.